السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هنتكلم عن مسلسل العتاولة، يعني نقول أول 13 حلقة. مسلسل العتاولة بطولة أستاذ حسام حبيب مدير التصوير وأستاذ أحمد خالد موسى المخرج. هم أبطال العمل، لأن العمل معمول فيه شغل صورة حلوة قوي، بداية من أماكن التصوير اللي تم اختيارها بدقة إلى الكادرات. الكادرات اللي انا شفت حاجه فيها يعني ما شفتهاش في اعمال مصريه كتير، وتعتبر بالنسبه لي مفاجاه وجديده، ان هو كادر مليان كل حاجه. يعني مثلا مش واخد الديكور على حساب الممثلين، ولا واخد رياكشن الممثل النجم على حساب الديكور والحدث اللي بيحصل، ولا واخد الدراما اللي بتحصل ان هو يبروز حركه الكاميرا وحركه الممثلين على حساب الديكور وعلى حساب رياكشن الممثل. لا، هو الكادر بيبقى فيه كل حاجه متبروزه وكل حاجه واخده حقها كويس قوي، والموضوع ده كان جميل جدا من مدير التصوير والمخرج. بالنسبه لشغل الاخراج، بس انا عندي مشكله، حسيت ان في شويه كروته سيكا، خصوصا في الاحداث بتاعه المبارزات والخناقات والمعارك وبتاع. في شويه حاجات كانت تحسها ايه، كروته، اللي هو احنا عارفين ان احنا عايزين يحصل ايه من الخناقه دي فبنوصل له خلاص. مش مهم التفاصيل، لا التفاصيل مهمه جدا. التفاصيل مهمه عشان اقتنع بالنهايه، عشان اتعايش شويه كده وابقى طب مين فيهم اللي هيكسب، مين مش عارف ايه بتاع، الحاله هتروح لفين، فابقى هنروح لفين دي يبقى حاجه مفاجاه تثير جوايا شعور معين، ايا كان اللي انت عايز توصله ايه الشعور. انما لما تنقل لي النقطه على طول من غير ما تعمل لي التفاصيل، فخلاص ماشي شكرا حبيبي، اللي هو كانك قلت لي حاجه ومشيت. ليه بقى احنا بنعمل عمل فني بقى وديكور وتصوير وبنجيب مصمم معارك وممثلين واحتمال حد يتصاب وديكور يتحرق وحاجات كده؟ ليه؟ ما هو عشان التفاصيل، احنا بنجيب الحاجات دي كلها علشان التفاصيل، عشان اعيش مع الحاله وبعدين انتقل للموضوع. هي مشاكل في المونتاج او حاجات تم قصها، معرفش ليه. يعني انا حسيت الموضوع ده قوي في مشهد موت خرطوشه مثلا، اللي هو كان في مكان ومكان هم قريبين من بعض وبتاع، بس عشان مكانين قريبين من بعض، فانتشار الكاميرات بيخليك ان انت ما تجيبش الحاجه او تاخدها في وقت تاني وبتاع، فبتقطع عشان ما يبانش حاجه. مش عارف، يعني حسيت ان في برضو مشكله في المونتاج بتحصل في الحاجات دي. بس غير كده الموضوع دايما لطيف. الدراما نفسها للمؤلف هشام هلال، يعني عامل ملحمه شعبيه جميله، وهي ملحمه شعبيه، لان انت بتشوف فيها كل حاجه، بتشوف فيها تيمات كتير مختلفه. هو تحس تحس ان الموضوع بالنسبه لك مش مشبع او مش مفاجئ، لان انت شفت كل التيمات دي في اعمال كتير. التجميعه نفسها بتاعت كل الخطوط بتاعت كل التيمات دي معموله حلوه قوي في المسلسل. حاجه حلوه كمان ان انت الريتم بتاع الاحداث نفسه صراحه عظيم، يعني اللي هو ما بتحسش ان انت مستعجل ولا في نفس الوقت بتحس بملل. لا، انت بتلاقي الحدث ماشي وخلاص بدأنا نهدى، اول ما تحس ان انت كده هديت او بدأت تمل خد الحدث الجديد على طول، وهكذا وهكذا وهكذا. اللي هو ما بتاخدش حدث مفاجئ كتير كتير كتير، ولا في نفس الوقت بنقعد في حاجة بنقعد فيها فترات طويلة. المخرج كمان خادم ده بالتقطيعات اللي بين المشاهد، عامل الموضوع حلو قوي، خصوصا ان في كذا خط بين كذا شخصيه. بالنسبه للخطوط العريضه بتاعت المسلسل، هي متعوب فيها حلو قوي، متبروزه حلو قوي، لكن الخطوط الرفيعه بقى، الخطوط اللي هي الفرعيه او الخطوط الثانويه، مش الخطوط الرئيسيه للمسلسل، الخطوط اللي بتخدم على الخطوط الرئيسيه، حاسس ان فيها يعني شويه كروات. يعني مثلا زي شخصيه فوزي اللي بيعملها الفنان محمد التاجي، هو حلو بقى، شخصيه راجل كبير عنده مراهقه متاخره وفلاتي وبتاع، ماشي الموضوع لطيف، بس يعني ليه البنات بتستجيب؟ يعني ليه بنت طموح اي شاب مع كل مقومات الحياه تدي الاوكي لراجل كبير عنده شيخوخه مؤخره؟ ما عندوش مبرر. يعني بحس ان الموضوع ده فيه كروته كده، اللي هو طب يعني نديله مبرر ماشي الموضوع لطيف وبقى فيه شويه كوميديا وبتاع، بس نبرر له. يعني حاسس ان في كسل برضه في المنطقه دي. برضه شخصيه الدخاخني اللي بيعملها الفنان محمد نجاة، يعني فرش لها حلو قوي، وبدانا مع الشخصيه حلو بقى، ونقطه قوه مقابله لنقطه القوه اللي بيعملها الشخصيه بتاعت باسم سمره وبتاع، ففي موضوع حلو كده. اذ فجاه اتغفل خد على عينيه بتاع، ما لحقناش بقى نعيش ان هو شخص مسيطر وقوي على طول كده، فجاه اتغفل بكل سهوله الدنيا، مع انه المفروض مش سهل بالدرجه دي. يعني احب ان انا اشوفه قوي
عشان لما يحصل بعد كده ان هو دلدول لمراته او شخص على الله حكايته اللي هنكتشفه بعد كده من الاحداث يعني، يبقى ده مفاجئ بالنسبه لي، يبقى ليه تاثير عليا، مش على طول كده يعني ما تكروتنيش يعني، اديني شويه عيشني مع الموضوع شويه. الناس بتعيشني مع الموضوع شويه. الالوان والملابس، يعني الوان المسلسل مريحه بصريا للعين وفي نفس الوقت مبهجه، يعني عارف انت تحس ان انت كده قاعد مرتاح وفي بهجه. وملابس دينا نادين برضو عامله شغل مع موضوع الالوان ده والتداخل بين الالوان الملابس والوان الديكور، تحس ان في تنسيق واخد اهتمام كبير قوي، غير ان الملابس فعلا يعني فيها تنسيق وفيها شغل كبير وبتاع وفيها مذاكره، بس هي مش غريبه يعني، انت مش حاسس برضو ان بغربه، الموضوع فيه ألفة كده، انت تحس ان اللبس ده الناس فعلا لابساه في الشارع، مفيش طقم لحد تحسه فجه، وتحس ان لا، كل الملابس مناسبه جدا مع الشخصيات ومناسبه مع الشارع، واقعيه جدا. ده كان موضوع جميل. والموسيقى التصويريه حلوه لكن بحسها كتير، بحس تيماتها مكرره شويه، بس ماشي. هو بس انا عندي مشكله ان هو موضوع كتير، وخصوصا في بدايه المسلسل قوي كان في مزيكا كتير واغاني كتير وي وحاجات قوي كتير. يعني انا ممكن اتفهم ده لو هنعمله مع ممثلين ضعاف، لكن عنصر التمثيل في المسلسل ما شاء الله يعني. باسم سمرة يغرد وحيدا في رمضان، في حته لوحده كده يغرد وحيدا ان شاء الله. طارق لطفي، يا لهوي على طارق لطفي. طارق لطفي على الرايق والسهوله، واللي هو راجل ما تبركزش معاه في المشهد، راجل بس فوت كلمه بيقولها طارق لطفي. لو انت بارد ما بتحسش، هتحس مع طارق لطفي. اي شوف مشاكلك ايه في الدنيا هو لوحده حلها لك عادي، وبيعمل دور يعني اظن ان هو جديد عليه، بس هو محسسك ان هو مش جديد عادي، وانه دور وبيغني وبيرمي كوميديا وحاجات. طارق لطفي طارق لطفي يا جماعه. احمد السقا اجتهاده حلو قوي في المسلسل، لكن اوفر شويه في موضوع الرياكشنات يعني. نبرة الصوت حلو، اشتغل على ان صوته يبقى مميز بقى، وان الشخص ده بيشرب كتير بقى وبيزعق كتير وبتاع، فعامل ايه نبرة صوت خشنة كده شوية وعالية سيكة عن العادي بتاع احمد السقا، تحس ان صوته نقي اكتر من كده، بس هو لا يعني مخليه فيه غشلقة شوية. ده حلو وكان كفايه بصراحه يعني، مش مستني منك اكتر من كده، تعمل شويه رياكشنات انا بصراحه كنت بتفصل من المشاهد بسبب ان انا ابص رياكشن احمد السقا، هو الوش ده بيعمل ايه في المشهد ده يعني، الوش ده بيعمل ايه مع الكلام ده. بس احمد السقا نجم كبير يعني، فانا اسف. الفنانه فريده سيف النصر، يعني يوم ما تحس ان الايقاع بدأ يقع منك شويه، او تحس كده ايه ان انت مش مشدود قوي مع الممثلين اللي كلهم شغالين حلو قوي، تخش على فريده سيف النصر، يا لهوي مزيكا وطاقة كده وموضوع، يا لهوي استاذة فريدة سيف النصر. مفاجئني قوي تمثيل زينة وتمثيل مي كساب، ده بالنسبة لي مفاجأة. الطاقة التمثيلية كلها بقى تتبروز في الأدوار الجميلة، مصطفى بصري، محمد محسن، حنتيرة، أمير عبد الواحد، أحمد دلة، عاملين شغل رايق كده وحلو وعلى هادي، واتبسط يا اسطى، اتبسط. احنا جايين نبسطك كده وبنحبك، وبسطني بقى، واعمل لايك وكومنت وبتاع، وحلو ان محمد رمضان ما عملش حاجه عشان نتفرج على حاجات كتير يعني.